السلام عليكم الاخوات زولفلات ديستما ديتما غصن ان شاء الله يوي هاد الوصفه هاد لسان الطيره ستيدين نتجرب زريغ التدارات ويت المدنغ وانا راه تجربي سرا تسقني غدي سدا غور تسق المهم تبع بدينا الاخير ان شاء الله يكون ديها ربي غير هاد نكي ماما زري سما قادا نكي عشنا غير ميك خليس سرا دغدر خدام الله الدغ يسخن غدا دوري يسخن كي نهار الربعه وكريتي مشيت تمشي بس شويه ما يمكن يغنى ميك وليان مش كيرديني يا ترى معلقات نساني دا فارغه شكاش كيدروس يا واقا ندي سند ميكيك يا غدا سنه معلقتين الزين الله ملك الضعي يسري يستقى بالي الدورت لا الناس على سكرو بنتو وري سكريات ما كوريا جيم سنيه ستة معلقتين الخل صافي كي تعجن غسل الحليب ديري غير الحليب ما تعجن غير سوا ما تعجن غير سوا ما صافي خياس دياس تخمير تاع الحلوى نكرد صغار نص هاتيها 8 غرام زعما نتبع المقادير نتبع المقادير انا بالمره ترات تصدقن راسيا غير هذا نص يا شكو تات وكره تعجن تقريبا نص كيلو التعجن صافي هذا السير غرم العجين مسمى اصلا يستقى شكو هاد الخط وانا هاد الخط كاس مسنتينا ياس كلي يخربوشني ورا تعجن غير ريحه بلا والو ياسي ميك القرفه ميك فريح تعجن ريحه بلا حتى ريح سوس ريحه ورا ونوريح من ناضيين ريزو اللي يراوش يختار السرش تغير السكر يختار من تعجن غير هذا تقريبا وكرنا غير هذا الربعه دي ميكا شاتني كيلت انا يختار لي مزيان شي وانا تزخت ما يفيغن كوكرن نان اش كنا دري تعجن اصلا التعجن سوا ما نورستيا دا مودي ورستيا عجن اخت ونينا ثاني سوتني عياس ولي مكيكي صاري مكيكي كيف الريح تاع هونشي يشري استوى عجن اختار سوا ما صاص دابا تعجن غسل الحليب يا ديت انت درتي دير الرسم مسنتينا نختار لي نشا كي يرش خطرات تما الزيتو غير نسيرين مسمن والله يستوى يوري غادي لازم تجرب غصه بلا يدخل بوشينا الفلو طارس من غير صافي لا ما دوري عشنا غير لي سير مسملين دال الميكان ديت سمون تزور تدخل الميكان يعني 15 دقيقه غير هذا الشيء غدا ندير ديك الخاص خديتي انت واني باين يسرى يستقى صافي اسيا الزيت المهم الدور تعجن غير يمونا سوري لو كورنا صافي ناس نيجي مكنزي تعاونوا بالزيت الزيت والسنه رمضان الدار الدخت فات صافي ثاني كاس هاتي ياخذني كاس غيرات صافيكا ياخذني هكا عن 15 دقيقه وراه يرز خلادين بسم صافي هادي غير هاد الغيكا كاين 10 دقائق هيا زيت التشكيل ماما هيا زيت ايه صافي الصياغه هذه ملي كنزيدو فوسينو الصياغه ملي كندير لينا ها غشكا صافي زول المسمن مخلص ماما نعم مسكر تعال على العجين يجيب بيخطأ
صافي. انت يا اختي نمزك كنا على حساب المقله تمزي. صافي غير خافيس باش صوت تصفري. صافي زرع غير هاد ندير الراسها كده مليح. صافي جبتو غير سخته اللي زوينه كي اللي سمعت هذا نسميه ماما واري. هي تسديد هاد اختي. هادي غير الطوغ توسيغ ديال الطبلاطه يختي ساشيو وغادي ورتريستكم هي تصلاي مزيان وستكم دا كيخت الزين او انت تسيتي دروش نشا نعم زعما اتغلي ونك اني كي لخت ما سنتيا صغار غيكا زوجتي الصغر تزت هي سنت شجره هي نسير على السيده غان خيران ستيني السميده يا زكون الزيت يا س فلا صغالي نشا ايوا كيف اختي دايره يا صغار الزيت هذا السكر غسلي قلت يا يسوى صافي ستي هذا صغير هذا ايشا بس انا ندير ندير نتسرس دابا باش ندير وي غنضا تبغى كل يوم راه تاخذ بخطه اللي زوينه ماشي غير صرات تسمى استمر كي خنتقدا يكون توجي دار التليفون دغيا انا فاش غندير في الدنيا ما غندير جي توري لا غير 10 دقائق تدغ تصفر تصفري الدغائر غير هذا كي واخا ما يصفر تسوى ندا تصفري هذا تاع الحلوه هو تصفر هيا هيا حبيبه هيا الاميره ايوا فيس هذا تصفر تصفري ايوا داكورد واخا كيف برا شنو واخا يسلا انت تقبل هنا الحال شفت النضو صافي حسنا نستمر غير داك القضاء اش نسقد الخير نرد ندير راه نسنوا انزري سرا يصدق هي سرا يصدق هاي سرا داخل السواني غطوه هذا ديك زود القزبور لما سنتينا هذا ديك زود القزبور زود خلي لنا هاد الغسلي صافي شتينا يا خليك وهي ها ايش يحبوا هي تنحبوا. المهم ندير هذا ندير يا خلي قلبي كذا ندير التسهيلات ندير راسها نديرها سدا يتسوري غمان نديرها غير كلي تسلويه زدت تنسمدو خلاص هادي ها توجي غتنو باش هادي تقارني اختي مامي كذا تيا ستي هاد الخط يا هو ندور الصا يا ستي تكون زدت تنسمن ستي ظهر لما قلا فهاد نطغنا هاد الصراحه لا يسوري انا نجرب نكون غير نزل ماني كديان الناس تبعت لي دابا الباب الدار. المهم سرتي لي غير سرت غير مالو افيتر هاتيها صافي غير دغيا استي يا غنمقله دي الدور صافي هاتي غيلا هات الزوره اللي المقله سي زوير ست الشيطات صافي ماشي دكات الزيت صافي هاتي دارت كارون مانا غيا بعد هي لفتني ادرت نو ودرت تقرب باش تستف التفت استي تسمو هذه خصها ديها هي باش تستف استي تسمونات تنام زعما هاتيها اسكاس داغيا صافي صافي هاتيها
ما تغاريكا كيس ادرت كيستي ديالي انا عملي لي داك كويسه اللور تقار مزيان صافي هاد السيخطه ديالنا درتي ليه كويس شي زني كيما كندير ليه شوف نعم اصاحبي طاسيت مقوريه تلكم غيد اي سي طاري ما كقصه سمزك خنطك وها صافي هادي انا يا خير واش مني غنجرب صافي هادي صافي غير ندير الزيت هي ترى ايوا المقله غير تنحيد تسندغاري غير داش كدرغا الا ختصرتها تعقلت هو يستيلي سليمانتون ديهارو زويله نسنوا كلي غلي ما غير ما يتقشين خشاش اللي هو ديس كيوس عاونتوني انا غرات نتقلو وي كيسول الجهات وركيس ثاني كتوركيس والو المهم زود بيض غير دابا نتناول يسقي زي يقلزو الزيت رسمونا الزيت غير كذا رد عليك زعما الكاسرونه غتي يستقلي رد عليك عنديها لا جينا غني نعلق هذا الدسي غواد تابع القطع وكورن يميكو كورن ازني يميكو ما كتسيس نزداي كذا سنتنا ايوا هادي دغيلا نسكر غير كتنام غير كدار دا السكر ربي ايشا ارتي الدوار طريقه ارتي الدوار يعني زي كلاس فوليسيان تسيني ميكاد العجين طغي غالي ميكي كيشا الزود زعما تشرحها هاي زوير نتي يستعد سيختي دعنا صافي هاديها صافي هيك شانا الضيافه فدت نغلي اخت تزرب تيسوك ديال لينا تزكان وين يطلقوها ورتين وجه واخا يستين ديال لينا هيك هذا نسكر نت ديها انظر ماني خيرتي ساسي ميكلا جين غي دار شويه العجين نستحكم غاري ميكيك زعما درت تراها استيكار قلا صني ما اختيزنا وين تحت انت استيغال نقل اديها غير اخترخا كلشي فما يديها ليه هاتكم دارها ليه غيوريت الكرار كيتا بزاف صافي هادي دابا نجمعها غير ملي صافي انا في زكوان سمي كوين هادي بكوان واخا كان ديها هاولي صرف ربي اختي نيتو مهر وجنت ورس ما فران علي ازد تيلي نتلوحني نحط لي نوري تفرجني شو كيتسكر لحتى عندي تسير المقص عنديها سير دخلت مقص ديال 2 عدد سير ربنا عبر صداد ورتعبر سي خمس وكيس تعبر هادي باين لا كدير تعبر صداد ولا كيس نتكرا باش بدا شي يرمل ما دوري زيد نتولا رقيق ندبهرا نديها هيا التكرير خيره ورا نتابعها هي غادي تشطوي تبعتي بداني طريقه الشطه ديها تدا كيستنغي شتي لي زيده نديها هادو ردنا ندي صار نشاطه ديال الشاطر ندي يسند عجن انت جاجر كرتي نسنوا خطفان روت تافلوند زمان مزي راه هو زور تفراغن والله راه هو تفراغن صغيره هني نديها صافي يسرميها على العجين ضريت يا هيك هنا تسكت
واخولو على كاين الخير هذا هي فتها تصورو ورادو تسوي غير تسوي على الطفله ديال هي التصويرات سوا هادشي بلا الخاطر نيكوه يا هذا غنزيد راه يا اختي نغرف انا ما غرفه كل يسقلط غير هذا زاد رمضان اللي بدات لهم من هذا كرا وسع لنا اختي كرا وسع شي ما يتعدى اختي ذا هو يسقلط يوسع ما كانت حيت انا كرا الطوال حيت شكون ذكرى ليها تريت ولا تمون الزيت باش تمون في الغود العلام ديال المقله ايوا هاتي غنجرب بسم الله طب حقا على تسيس الزيت شوف لا ما تطغ الزيت سيس هاتيها انظر الطريقه ديالني نتبع الطريقه اليوتيوب واش على اللي واش يقطع لينا كل قطع لينا كرا اللي واش اكل لينا الزيت ماما انا ديري خصو قريه زنزان ها هاتي انت ما تخلي نفس الطريقه نعم ديما ربي غير اللي يسعنا اسرحت الدوار زعما باش كيسيري هنا والدورات اسحب الا ست الدور راه تيجي عرفتي غير تغني تسميت العجين تحكو تغاليك واش هذا ما هذه ها نفس الطريقه دور ايوا هذه هي خدينا لك على زريت هذا وفن كاين هاد المال كيستيس عليك الله سيدي ربي تفرجا فينا الاخوات حتى حنايا حتى كلنا تعدى لسان الطير زنت انت ديال التعدال نعلو عليه انا ما نعلى اس كيف غا ما نورد ديال تقرا حتى اللي كانت تيسمن هادي خوتي نويس وهي زينه صافي حتى داك كورن شي كيعجن غالي ميكيك يلاه يصير الرابعه وكورن اريحتي ميكيك فهمتي مشيت له كورن ديال الميره عجن حتى شي ثمنه يتنام شحال كياس الحليب هي الجربي دا غطيرو فنبت بها كيستي تخنطيشه الزين فرتي صوت درت الطرز مولا نفس الطريقه هاديها غرفنا ريسمونا الزيت باش كاع نقيس الشباكيه كيغوض غير هذا السنوي غيس حتى داك يسنا الشباكيه ان شاء الله غندور يا خير الماء مقرن باش تبقى داير حطلا انت كيخيروا الماء مقرن عمر اختي الزيت باش تبقى داير حتى ما غدا دار توقيت دارت غوا داش كيستاو بزين الزيت غيا اخذت تفسيو كنوني هنا الحال انا صافي درتي غير الثمن ايوا كي غير درت التفيخ ثمن يا صوما يا تقرايته دوا ما نختي غير اللي تفسيغ يا تختار الجاجين هذا شي طفين ايوا ستيفان كي غير القياس غير غيستنى دي كورونا درت في المدنه ملي ولا اللي دار لاباس هادو راه السكر والو اساس زيد يقول لك ريوات دايده الريسات وباركود غنكلو اما في حريد الدري واش المسكين ضاع 13 دي يوغمت نعاود يوغمت كيما تسهل في الجميع ولا منين تحاول نخورها هذا ما راه صافي درتي التسير لو حتى ثمن الشباكيه وروك داري تعزب كي خاستي حتى بلا حتى ولا ولينا ولي زعما راستي ديال الشركه اللي استدعى اما كانت ديك غير تخرا تقرعي فيك تفلاتها غير استيسا الشغيميك يميك استيسا الشغ حيت خط باش غندي عندها نختيا طريقه بسيطه هكا دوان تقدري نقول استيعاح تفكري هذا اللي زرين ماشي اسكيفان اللي سكن ايوا هادي سهله ربي في المدنه كلا ودني عطي هو الزيت غير هادي كير داخل اش كيط لاغاني ميكيك صباح غير هذا الدغ سيس عندنا ميكيك زاد زاد درواتي غير كان غير نصور غير كاني الزيت هذا غير هذا 9 من الخط
بدني دار الدخل السمراء شكورتي نساها لي صغيره لي حاجه فخاري اختي تجي كل ريس كان غير كياكي وريس كيدوب اللي كي الزيت قلع يسفيخ اللي كيدوب كوا فين ديز لماني عدي دينا باش يختار غير الدكو ديس استيزدي على الكيسه مازنتينا صرب عاد نتا الحلوه دي كورونا يا صافي هندي ايوا هادي دغيله داك السن غتحيد هاد التقطير كامل فدا 6 وعلي ما غداش غير هاد السكر اللي سكرتي وتصير لي غاسكن غير كسولتي يا بغيتو خاطر سكرت العجب والعجب وين كترسخي لي ستوكاني ترس ديكورا وريلا هاي سكر تاخدي تا وين كتي الدروس المهم نديها واش كانت زعما صدقات ستوان لازم ندير حلوه لازم ندير مي كنجي راني خطري حلوة واخا نتفا ايه ولا راني ستوان وريران اوه لازم ندير مي كنجنجلان نديها واش قضاها واش كانت صدقات ستوان صراحه طريقه السوق نجربها تاني زرانا في سنة طن تعلمت طريقه السوان تيس كي اسم الزكوك كي المهم يا ها اسكري من زعما سوان تمنت من كي ايا ايه شوية من خطأ سوان تمنت ها اسكر من صافي وريان زودي عبالي على خطوات لي نجيني